بون هي اول حاجه قبل ما نحكوا على لو سيركو الكترونيك تاعنا لازم نحكوا على لي كومبوزون اللي راح نشوفوهم في هذا لو سيركوي. بون لو تيت تاعنا راح تكون سامبل، مالا راح نشوفوا دي كومبوزون سامبل. هو كومبوزون هو لا ريزيستونس الشيما تاعها كيما هاك، الرسم تاعها كيما هاك ولا كيما هاك، ريكتونغل ولا دي زيغزاغ. لو سيمبول تاعها ار، يونيتي اوم. Euh, l'homme est assez sous-multiple et un grand multiple. Méga en kilo en surtout à dosage. Kilo il y a 10 à la puissance 3, oméga il y a 10 à la puissance 6. 10 à la puissance 6. هادو يستعملوهم في الإلكترونيك وهادو في الإلكترotechnique. Bon, la résistance c'est un dipôle. واش هو ديبول؟ هو ثنائي قطب بالعربية. بون عندها دو بول A et B. لو كان نحبو نحسبو لا ديفيرونس دو بوتونسيال كومون في هذه الجهة، هو يكون من هذا الاتجاه. نرسم الشيما تاعنا، عندنا ريزيستونس، عندنا بوان B بوان A، différence de potentiel V, et un courant qui est entré à la résistance est I. Bon, V, ou là هو VAB. Donc كي يدخل un courant à résistance راح يكري لنا une différence de potentiel au bord de cette résistance. VAB égale هذه la relation راهي مشهورة VA pardon moins VB égale aussi à RI. R c'est la résistance, I c'est le courant, V c'est la différence de potentiel, et son unité c'est les volts et des ampères. Donc علاش نكتبوا لا ريلاسيون سو فورم هذا؟ لانه هذا ماهوش لا ريزيستونس تاعنا تدخل فيها مونتاج التركيب فيه بوكو دو زيليمون او بيان كومبوزون الكترونيك. دونك البوتونسيال تاعنا كي نديرو لا ميزور تاعنا عند هذه لا بوين او هذه البوين، نشوفوا بلي هذا البوتونسيال قبل ما يدخل لا ريزيستونس يكون اكبر من هذا. دونك واحد من الرول تاع لا ريزيستونس سي ديمينوي لا طونسيون، تنقص الطونسيون تاعنا في المونتاج الكترونيك. دوزيام رول تاعها سي دو limiter le courant dans un montage. تحد تخلي الكورون تاعنا اللي يفوت ويدور في المونتاج تاعنا كمونتاج beaucoup de éléments. تخلي لو كورون اللي يمشي في هذا المونتاج يكون ليميتي على حسب valeur de la résistance telle que كيما نعرفوا U égale RI. هذا c'est la loi d'Ohm, une loi célèbre. Donc I égale à U sur R. Donc c'est une relation importante. Donc شفنا les deux rôles principaux d'une résistance. هذو راني نحكوا على كوتي انالوجيك، الدارات التماثلية. Un résistance dans un circuit numérique, c'est autre chose. Donc, un résistance, une définition, petite définition, un résistance, c'est un composant passif. Un composant passif qui dissipe de l'énergie. Un composant passif
qui dissipe de l'énergie. واش معناتها composant passif qui dissipe l'énergie؟ هو عنصر خامل بالعربية يضيع الطاقة. يضيع الطاقة هذه نديرو عليها زوج سطر. بها من واحد من الاستعمالات تاع ريزيستونس نستعملوها في التسخان. ريزيستونس تقدر دير لو شوفاج كار كون لينيرجي. كاين واحد القانون كبير في الترموديناميك يقول لك الطاقة لا الطاقة تنتقل من حالة إلى أخرى. دونك كي يفوت هنايا اون كورون كريين ان ديفيرونس دو بوتونسييل وراح ينقص هذاك لو بوتونسييل. هذاك البوتونسييل فورم من لي فورم تاع الانرجي. دونك الانرجي اللي راح تروح تخرج من هذه الريزيستونس راح تخرج سو فورم دون شالور، حرارة على بها. من المشاكل اللي نقدروا نواجههم في ريزيستونس كي تكون حرارة كبيرة في ريزيستونس تقدر تحرق هذيك لا ريزيستونس. دونك بقات لنا شوية نقاط نشوفوهم ثاني. ريزيستونس تخضع لإن لوا لينيير كما شفنا U إيكال RI. إذا خذينا هذا الأكس دي زيكراك هو U وهذا هو I. دونك هذا سي R نقدر نرسمو R كي نبداو من U et I. دونك هذا الشيما تاعنا ولا هذا الدياغرام تاعنا يمدنا واحد البوان امبورطونس اللي هي ما نقدروش نفاريو لي تروا فاريابل اون ميم طون. دونك عندنا دو فاريابل يتحكموا في الفاريابل الثالث تاعنا. دونك هذه وهذه متغيرين تعطينا هذه وهذه متغيرين تعطينا هذه. دونك هذه وهذه متغيرين تعطينا اي. بقات لنا زوج حوايج هما الربط التسلسل، الربط على تفرع. مونتاج اون سيري او مونتاج اون باراليل. دونك هما كيما نعرفوهم كي يكون عندنا اون سيري ار ايكيفالون ايكال ار 1 بلس ار 2 بلس ار 3 بلس هذه اون سيري. اون باراليل R1 sur R équivalent égale à 1 sur R1 plus 1 sur R2 jusqu'à l'infini en parallèle. دونك بهذه نكونوا شفنا نبدا خفيفه على لي ريزيستانس. في لا فيديو الجايه راح نحكي شويه على لي جينيراتور de tension et de courant. Donc les trois éléments, عندنا un هي passif la résistance وعندنا deux active اللي يمدوا une énergie et une sens de حاجة حركية، ما يكونوش خاملين في الطارة. بون هذه